Bonjour, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors, bienvenue sur ma chaîne YouTube. اليوم حندير شوربة حمراء vermicelle ou avec un pain farci. نروح نشوفوا directement les ingrédients. Donc هنا عندي نسحق une quantité تاع vermicelle ou la cheveux d'ange. هنا une tomate fraîche ou de la tomate concentrée. درت واحد une cuillère à soupe ou la 2 cuillères à peu près. هناك عندي اللحم و لا كورياندر نورمالمون نزيد اون برانش دو سيلري ما عنديش. عندك حميصه وشويه جلبانه اي ان اونيون غابي حبه بصل غابي. هناك سي لا مونت سيشي ولا النعناع اليابس. سيل بوافر ملح فلفل كحل بابريكا و ان بو دو كانيل. بابريكا والفلفل والقرفه. هنايا كاين درت حبه بطاطا حبه زروديه وحبه كورجيت لا موتي قطعتهم اون بتي دي ولا موتي خليتهم هكاك. فوالا دونك نروحو ديريكتومون لا بريباراسيون. في لا كوكوت حطيت شويه تاع الزيت و حطيت معاه هذاك لونيون رابي و نحط معاه اوسي اللحم ولا ان مورسو دو فيوند ولا تحبوه برا. انا جيم بيان اللحم تاع الشوربه هو اللي يطلق هذيك البنه ولا ميم لو بولي تقدروا ديروا لو بولي. Et on rajoute directement les autres ingrédients, les légumes, la tomate, les épices aussi. Voilà. نقعد نحركهم شويه. Je mélange bien. Voilà. و هناك نزيد النعناع اليابس حندير غير شويه باسكو حنزيد على فان كي طيب ان شاء الله. Donc voilà. Ou toujours en mélangeant. Et je mets aussi le bouquet de coriandre تاعي ولا الربطه تاع الحشيش. كيما قلت لكم هنايا لو سيلري est très très important. الكرافس مي مالوغوزمون ما عنديش دونك خلاص لي زيدوا وحده اون تيج ولا اون برانش تاع الكرافس. فوالا هنا خليتها تقلات بوندون 10 مينوت هكاك. خلوها تتقلى مليح و زيدوا الماء سخون على حسب لا كونتيتي اللي عندكم. فوالا دونك انا درت هنايا شويه تاع الماء ونغلق عليها لا كوكوت ونخليها طيب بوندون 40 مينوت. entre temps اني رايحه ندير لو بان فارسي تاعي. هنا درت لا بات اللي كنت ديجا وجدتها كانت ديجا عندي. فوالا نحل دو بول نحل لا بروميير ومن بعد نزيد نحل لا دوزيام. دونك هنايا كونسيرنون لا بات درت لا بات تاعي اللي كنت درت بها بيتزا طاجين. دونك نحط لكم لا فيديو جوست اون او نحطها لكم تشوفوها اذا حبيتوا. سي اون بات ماجيك مانيفيك. هي لا تقدروا ديروا بها لا بيتزا لو بان هدايا فارسي لي سوفلي او فور ديروا بها بوكو تشوز هايله. Pour la farce, درت انا j'avais un peu de شكشوكه ولا تشكشوكه. قلت عليها تترمى دونك زدت لها un peu de fromage et un peu de thon و درتها comme farce. دونك نروح نجيب لا دوزيام بات اللي كنت حليتها و نسيي نغلق مليح على لا فارس باش ما تتفتحش لا بات ما تتفتحش وما تخرجليش لا فارس. فوالا نستعمل لو بتي رولو هدايا تاع لا بيتزا. j'essaye de garder la forme. j'essaye de former un cercle. فوالا دونك ما تنساوش برك ديروا لها بوكو د فارين من التحت باش ما تلصق لكمش. اي حطوها الطيب ديريكتومون في مقله ولا في طاجين ولا في هدايا في لا كريبيير كيما انا. دونك اون فوا كتبت لكم دو بروميير كوتي اقلبوها وخلوها طيب دو دوزيام. حركوها دو طون زون طون باش طيب لكم مليح. فوالا هذا مكان très facile et rapide à faire. Franchement oui, j'ai بزاف بنين surtout إذا كليتوه سخون vraiment magnifique. Vous allez remarquer que
الخبزة تاعكم معاي رايحة ستادير تتنفخ باسكو فيها ديجا لا لوفر شي بولونجير تتنفخ دونك ما تجي كروستيونط او ميم طون بنينة والداخل ما تجيش يابسة. فوالا قسمت لكم هنا فوالا جي كوبي لو بان هكا باش تشوفوا الداخل كيفاش يجي بزاف بنين هذا الخبز فرانشمون ايسيي فريمون ايسيي. فوالا ينتكل مع شربة ولا ينتكل مع اون سوب دو ليغوم ولا تجيب سوبر بون. دونك نعاودو نولو ديريكتومون للشربة. نحيت هذاك لو مورسو دو فياند باسكو انا درت ان غرو مورسو. اذا درتو ان بو دي بوتي مورسو سي با لا بين تنحيوهم، انا نحيتو جوست باش نقسمو. نحيت انكور هادوك لي ليغوم الكبار كو جو في اكرازي ونعاود نرجعهم. دونك هنا راني حنجيب الفيرميسيل تاعي ونرميها. هنا تاني على حسب الكميه تاعكم جو با فو دوني c'est-à-dire la mesure exacte على حسب نتوما شحال درتو الكميه. ليسونسيال شوفوا عينكم ميزانكم. فوالا دونك نزيد لهم هادوك لي ليغوم و لا فيوند. فوالا نخليها طيب واحد 5 مينوت هكاك و نعاود نزيد لها شويه تاع الحشيش لا كورياندر فريش و لا مونت سيشي ولا النعناع اليابس. فوالا نخليها واحد 5 مينوت انكور و فوالا لا الشوربه تاعي راهي واجده. تجي بنينه وسهله ما فيهاش بزاف سادير ماشي صعيبه ولا لي تري تري بون وسهله. انا جيم بيان كي يكون هكا فيها فيرميسيل اون بون كونتيتي تاع فيرميسيل حباش تجي مايها بزاف. دونك فوالا هذه هي الشوربه تاعي تقدموها افيك ان فيلي دو سيترون جو دو سيترون ديرو شويه تعصروا شويه قارص من الفوق و افيك دو بان فارسي ولا مطلوع ولا ميم بوراك. دونك فوالا تجي بزاف بنين ايسيي. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. n'hésitez pas s'il vous plaît à partager et liker et vous abonner surtout et je vous dis à la prochaine ان شاء الله.